صح جايين. هنا رانا في مسكن المريض في بالحول وين راهي توصل به دراجة نارية في بالحول. ها وين معانا كي راك تحس روحك سي بالحول؟ الحمد لله. راهم جابوا لك الهدية. الله يحفظهم، الله يسترهم. جابوا لك الهدية وجبروك عليك. يستر عليك والله يحفظ. شكون المحسنين؟ الله يستركم. تحقونا شي اي امر مرحبا. ان شاء الله ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على اشرف المرسلين. حنا رانا اليوم جينا عند خونا مساهل بالحول. راك تشوفوا الوضعية تاع المخلوق، ما عنده لا عمل ولا مدخول، وكان كان في قلبها باين في العيد، قال لي نحوس غير نشوف ال village. واتصلنا بواحد الناس ورانا هداو له هذا ال moto هذا الدراجة والله النارية. يكثر خيرهم، وهاني الناس اللي تبرعوا لها باشياء مواد غذائية، وان شاء الله احنا ان شاء الله يزيدوا المحسنين يعاونوا. ونوجهوا هاني رسالة للمسؤولين، راه عندها شحال من طفل عندها 3 ولاد، ان شاء الله يعاونوا بالسكن الاجتماعي وما الخبزة خرتك وفرج ربي وياكل. المخلوق انسان كي تقول واحد حنا رانا بصحينا ورانا ما خاصنا والو نمشيو هاك وهاك، هذا انسان قلت له شا خاصك؟ قال لي راني متوحش نشوف غير ال village. شوف النعمة اللي عاطينها لنا ربي وانا حمد ربي. شوف قال لي خاصني نشوف ال village، اثر بيا بهذه الكلمة وقفت معاه انا والحاجة مباركة والناس الخيرين، وشينا لهذه ال moto ان شاء الله يا ربي يفرج فيها كالعير ويشوفوا المخلوق. تفضلي الحاجة مباركة. بسم الله، نشكر المحسنين اللي راهم واقفين معنا، وهذا السيد رانا جيناه راك تشوف بلي كراعه مقطوع وغريبيناته صغيرين، وراه خاصة السكن ثاني ان شاء الله يلتفتوا لهذا الجانب تاع السكن. ورانا جبنا له شوية ravitaillement، ولكن الماكلة سهلة. حنا بغينا ان شاء الله الناس توقف معاه والدولة تشوف فيه ان شاء الله ويعطوه سكن هو ووليداته. وراك تشوفي كراعه باللي راه مقطوع، وراهم تبرعوا لنا الناس هما بهذا ال moto، ربي يجازيهم كل جزاء وربي يجازي الجميع والله يكثر المحسنين. نشكر بزاف بزاف ناس تيغني. تفضل الحاج بالحول دير. بسم الله الرحمن الرحيم. نشكر الحاج اسماعيل اللي جاب لي طفطاف وجاب لي ال ravitaillement، ونشكر الحاجة مباركة اللي وصلت عندي هنا للدار، ونطلب باللي يعطوني سكنه. ان شاء الله ان شاء الله النداء تاعك يوصل ان شاء الله يا ربي. والحاج اسماعيل الله يكثر خيره ويوقف معايا. الله يكثر خير المحسنين. المحسنين ويكون معايا. صحابتي غنيف. صحابتي غنيف. كل جزاء ان شاء الله. والحمد لله. ويا راك فرحان بلاد. لا الحمد لله، فرح غراويني فرح. كي شافوا الطبطاف فرحوا. الحمد لله. من بيتهم يقرعوا له، جا فرحوا به. الحمد لله والله يكثر خيره. وكنتوا في الانتظار تاع الدراجة. كنا نقارعوا له. جابوها كي شافوها الغراوي فرحوا. راه معنا اخ نور الدين بينا شو بيتسقسي هل يعرف مباركة ولا ما يعرفش مباركة؟ قال لك تعرف مباركة ولا ما تعرفش مباركة؟ هذه مباركة اول الخطوة. الحاجة مباركة. الحاجة مباركة عرفني بها الحاج اسماعيل. كانت عندنا مشكلة تاع مراة مريضه في الحي، اتصلت به بالملف تاع المرض تاع السرطان الثدي، وبعثني الحاجة مباركة لولاية معسكر، واتصلت به ودات الملف ودرست الملف ورجعت لي الجواب ولا النتيجة تاع الجواب. واتصلنا بالمراة هذه المريضة، وتكلف الحاج اسماعيل بالعملية بالنقل للولاية بالعباس. رفدنا المريضة لولاية بالعباس، اتصلنا بالطباء، وكان معنا الحاج ابراهيم. نشكر الحاج ابراهيم ثاني، الدكتور الحاج ابراهيم بولاية معسكر، والحمد لله. وكانت النتيجة ودرنا لها التعيارات، واليوم ان شاء الله زدنا واحد المبادرة شرينا لها الدواء. الحمد لله. اسماعيل ما فوتنا لها في 13 في الشهر، حتى اليوم شرينا لها الدواء والحمد لله، وريحة المريض. وراهي مليحة في صحة جيدة. الحمد لله. الحاج ابراهيم، الحاج اسماعيل ربي يجازيه. وشكون الحاج ابراهيم؟ الحاج ابراهيم، الحاج ابراهيم ثاني مشكور، هو من جمعية اهل الخير، نشكروه من هذا المكان، نقول له تحية للحاج ابراهيم اللي ممثل تاع الحاج يوسف، ونشكر كاع اهل تغنيف وكاع المحسنين على مستوى الجزائر اللي راه المجتمع المدني رافد بعضها بعض. ما شاء الله. الله يكثر من الجمعيات والله يحنن القلوب على بعضها بعض. اللهم امين يا رب. امين يا رب. اللي نقولها انا اللي مغبوب بالسكنه، اللي يجوا يشوفوا هنايا. يعاونوك، يسيبوا لك يعاونوك. حلول باش يمدوا لك ان شاء الله. ان شاء الله. حنا رانا خمسة في خوت كان متزوجين في حوش واحد، وراه عندنا الضيق. اي ان شاء شوف الله. سي احمد، شوف. اذا اخواني، رسالة واضحة، وان شاء الله تكون عندها نتيجة، وان شاء الله الجمعيات تكون عندها تواصل في هذا العمل الخيري. ونشكر الحاجة مباركة اللي راهي واقفة 20 رجل، نقدروا نقولوا كيما هكا يعني، وتقوم بمساعدة المرضى والمعوزين والمحتاجين والشباب، يعني واجدة في كل وقت وفي كل يعني شكرا للمبادرات اللي راكي تقومي بها، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.